هاي سلام كديرين لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة وفي أحوال جيدة. المهم نهار جديد فلوق جديد. اليوم الجمعة، اليوم الجمعة. المهم نهار جديد في رمضان. أنا فقت الصباح بطبيعة الحال، مكنفيقوش بكري، كنفيقو حتى لدوي الظهر. فقت توضيت صليت الله قبل وخرجت نتسخر ما وليتكمش باش فاش خرجت نتسخر ما صورت لكمش، حيت يلا مشيت نتسخر دغيا ونرجع، ما غاديش نبقى هذا هازه التليفون في يدي كنصور كياخذ الوقت بزاف. اللهم نمشي نتسخر دغيا ونرجع. المهم انا ندير لكم شنو جبت بلاتي. المهم هادي راه ديجا مستعملينها، هادي راه مبقاش فيها بزاف. جبت زدت وحده بحال هادي، لقيتها باقا بروموسيون وانا نجيبها وجدت هادو ورق المطبخ، هادو بجوج. وجدت بزاف الحاجات نمشي نوريهم لكم في الكوزينه. اختي راه ديجا انا صيفطتهم، اختي صيفطتهم في الثلاجه، عقمتهم وداكشي وحطيتهم في الثلاجه. غادي نمشي نوريهم لكم ونمشي باش نوجد الفطور. شنو غادي نديرو اليوم الفطور؟ بصراحه حاليا شنو غادي نديرو؟ واش غادي نديرو بيتزات؟ عارفه شنو غادي ندير بيتزا، ولكن واش غادي نديرو بيتزات صغيورين ولا بيتزا كبيره ونقسموها؟ ما عرفتش الصراحه. خواتاتي كيقولوا لي ديري غير بيتزا كبيره ونوضي نايضه باش ما تشدش لك اليد. انا والله ما بقى ما عرفتش على حسب، نقدر نديرها بيتزا وحده كبيره ونقدر نديرهم جوج صغير، نديرهم صغيورين. وهانتوما معايا نمشي نوريكم داكشي اللي شفت في الكوزينه. ممكن تشوفوا انا لابسه غير قفطان هكا، بلاتي نوريكم. المهم انا دخلت دابا للكوزينه، غادي نوريكم شنو جبت بلاتي. انا نوريكم شنو جبت. هادشي راه ديجا عقمات اختي، يعني ديجا محاتو وداكشي كامل. جبت هادي لي توست، جبت هاد الماركه هادي، هذا الدقيق الابيض يعني خبز ابيض. هذا هادي بحال هكا ماشي بحال اللي جبت ديك المره. المهم جبت هادي، جبت منها جوج. كتوريكم حاجه واحده اخرى بلاتي. جبت منها جوج بلاتي. وجبت هادي ديال دقيق القمح، هادي خبز ديال القمح، لي توست ديال القمح حتى هي جبت منها جوج. هانتبعوا باش دخلت من الزنقه. داك الحوايج اللي خرجت بهم كاملين حيدتهم في الحمام. اختي جابت لي، خويا جاب لي حوايجي وحيدتهم انا في الحمام، جابهم لي ورجع. وانا حيدت دخلت الحمام وبدلت وحيدت داكشي كامل وغسلت يدي. ولا بافيتها فين درتها؟ شوفوا درتها في الميكا. وشنو اخر جبت بلاتي؟ جبت مازال شي حاجه واحده اخرى غادي نوريها لكم. المهم غادي نكمل شنو جبت اخر. جبت هادو لي كورنيشون، وجبت الزيتون، وجبت فرماج تمر. هذا باش نديرو في البيتزا. المهم انا جبت شويه، كتبانليش بزاف، ندير شويه. جبت هذا لي طرونش فرماج. هاد لي طرونش فرماج غادي نحتاجهم غير باش نديرهم في هاد لي طوست هادو بلاتي. باش نديرهم هنايا هاد لي طوست هادو. دونك انا راه وريتكم جوج من هادو وجوج من هادو. شنو اخر جبت؟ وجدت هذا الفرماج. حتى هذا غادي نحتاجو على حساب لي طوست. وصافي هادشي اللي جبت. انا راه قبل ما تحيدهم من القفه وديرهم في الثلاجه، راه عقماتهم ديجا. شد زيف وداز فيه شويه ديال المهم يا الخل يا جافين يكون، ولكن الجافين يكون مخفف بالماء. خاصك ديروا شويه ديال جافين ارشي مع الماء، خاص يكون جافين مخفف. ونحات به هادشي كامل، نحاتهم مزيان. بعد خرجتهم في الثلاجه. المهم انا باش غادي خصني نرجع هادشي للثلاجه باش نجمع هادشي الكوكو باش نصاوب البيتزا.
بلاتي غادي نرجع هادشي ونرجعو للثلاجة. هادشي خصني نرجعو للثلاجة. عرفتي دوك الوقت ديالي نقلب على شي حاجة نديرها ندير فيها داكشي حيت كاين من هنايا يمكن الفوق ما فين يبقى هذاك لا نقلب عليها قريب العصر خصني نمشي نتوضا نصلي غادي نطرف هادشي دغيا نحطو في الثلاجة باش نضرب على البيتزا دغيا باش نصورها لكم. اوكي لي توست صافي. هادشي اللي جبت هادي اللي جبتها اليوم. ديك اللي وريتكم في البيت كانت دارجة هادي جبتها انا يلاه جبتها اليوم. المهم هو نمشي انا ما عرفتش وقيلا غادي نتوضا نصلي هو الاول حتى نخلط البيتزا وغادي نخلط البيتزا حتى نتوضا نصلي. ما عرفتش صراحه كنت عايشه انا لابسه في الطامي. اجاني الصهد كنت لابسه تيريكو حيدو اجاني الصهد ولبست غير قفطان ديالو وصافي. دابا نمشي دابا نوجد الطحين وداكشي غادي نحتاج في البيتزا. ايوا انا رجعت لكم عاوتاني. دابا غادي نديرو البيتزا نخلطوها نخليها ترتاح واحد شويه عاد غادي نطيبوها. نديرو شويه الزعتر ضروري. الزعتر البيتزا هي الزعتر الزعتر ماشي الزعتر الزعتر. ايدي جبدات قلت جبدات دير لها الماء طايب باش تطلع. شد العبات شد العبات شد العبات. واحد شويه ديال الزعتر نجبد الصفاير غادي نديرو باش نديرو كاس كبير. ها هو نتوما اللي بغيتو ديرو صراحه. العبار في يديكم انا كندير العبار ديالي وصافي. كنديرش عبار محدد. المهم هاد الكاس هذا راه يمكن تقريبا فيه 300 غرام. اش كتقولي نتيا؟ نزيد
ايوا معلقه ندير شويه ديال النشا. المهم داكشي اللي بغيتو ديروه، بغيتو ديرو النشا ديروه، بغيتوش ديروه ما ديروش. انا اول مره غادي ندير النشا الصراحه في الكيس. المهم هكا اوكي نديرو دابا غادي نديرو نيدو. المهم هاد التشويه هادي راه نقص منها 2 معالق هانتي. ندير 2 خمارات. دابا غادي نديرو شويه ديال خميره الخبز، ما نكترش، غندير غير شي شويه باش ندير غير شي شويه باش ما يجينيش فيها مذاق الخميره. غادي ندير غير شي شويه ديال الخميره. دابا غادي غير بالماء بارد. كنت غنسى الملحه، ضروري من الملحه، كنت غنسى الملحه. هادي مبقاش فيها، نمشي نجيب باكيه جديده. جبت باكيه جديده ندير منها حتى من بعد ونديرها في القرعه ديالتها. ندير شويه ديال الملحه. شويه ديال الملحه. ودابا غادي نخلطها بالماء بارد. انا كنخدم غير في البانيو، اللي مكانش يخدم في البانيو يدير بالكسريه. ولا المهم غادي نبقى نزيد بشويه د الماء حتى نجمعها مزيان ونرجع لكم. المهم البنات هانتوما هيا خلطت العجينه ديالتي، ها هي. المهم هذه هي العجينه ديالتي، ها هي. غادي ندير فيها دابا زيت العود. المهم اديرو عينكم ميزانكم، داكشي اللي قديتو عليه داكشي عينكم ميزانكم. انا كندير ما بين 2 معالق كبار حتى ل3 المعالق. دابا غادي ندخل هاد الزيت العود في العجينه ديالي وغنخليها ترتاح وعاد نرجع نطيبها. المهم انا رجعت لكم عاوتاني من هاد الشعر هذا على السخني. دابا غادي نخلي البيتزا الطاباط ديال البيتزا ترتاح. دابا غادي نطلقها هنايا، غادي ندير شويه ديال النشا، غادي نطلقها. المهم قبل ما نمشي بعدا غادي نجمع هادشي كوكا عاد نرجع. نجمع كوكا المهم انا جبت لك الزرواطه، جمعت شعري. دابا غادي
دابا غادي انا واحد المعلقه خاصه بزاف غادي نطلقوا العجينه ديالتي كبيره، هكا معلقه معلقه حتى صيفط العصير. العصير اختي راه صوبت لنا العصير اليوم ديال الحامض والفكوس. كتقولوا ما نهلياش فيكم. لا ما اللي فينا الخضريه الله يخليك لينا وصافي، هادشي بلا بيك كنا نضيعو الصراحه. والله تضيعوا. المهم ها هما غادي غادي نكورهم بحال هكا، غادي ندير الكرات بحال هكا، ما كيبانش ليكم حيت مع الشعه. غادي ندير الكره بحال هكا وعاد غادي نطلقها. عاد تجيني اكثر من جوج يمكن. هاكل العصير هاك ما بلاش تنقرا. ولا لي ما امنه ولا لي العصير باش ما يبقاش فيها الحال. اختي خصها توريكم العصير اللي صاوبت. هادي حنا غادي نجربو، عرفتوا شنو هذا دابا هذا يطق الا يجي كامل. المهم هادي يمكن كبيره هاد الكره. يطرا ولا ماشي يطرا؟ هادشي ما عرفتش. المهم البنات بالنسبه للعصير اختي دارت حامضه. المهم حنا الحامض ملي كنجيبوه كنغسلوه مزيان، كنغسلوه بجافيل مزيان وكنشلوه مزيان بالماء وكنخليوه حتى كينشف حتى كيتسقطر مزيان وكنديروه في الفريغو. ديروه في ميكات ولا هذا وديروه في الفريغو. فيما كنبغيو نصاوبو عصير كنجبدوه وحده كنحكوها في الحكاكه مزيان وكنطحنوها بالماء على حساب الحامضه. المهم كانت حامضه صغيره ما كنديروش بزاف الماء، الا كانت حامضه كبيره نديرو الماء بزاف. المهم كانت حامضه كبيره بزاف راه ممكن ديرو حتى 5 لترات الماء صافي. كطحنها وكدير عليها الماء، ما كديرش السنيده بزاف، كدير غير واحد شويه ديال السنيده، شي شويه غير القياس باش ما يجيش حلا عاوتاني بزاف. وانتما كديروا فيه اللي بغيتو عاوتاني. كاين اللي كيدير فيه الخيار، كاين اللي كيدير فيه الفكوس، كاين اللي كيدير فيه الخيار والنعناع. المهم على حسب نتوما اللي بغيتو. كيدير غير الحامض والنعناع، كاين اللي كيدير غير الحامض والنعناع على حسب نتوما شنو بغيتو. المهم الحامض وديروا معاه داكشي اللي بغيتو. حنا غير ما كاينش النعناع داكشي ما درناش معاه النعناع، ممكن كنديروا معاه النعناع. هاد المره ما كاينش النعناع ومع هاد الجائحه هذه ما بقيناش ناخذوا شي حاجه هكا النعناع ولا هذا باش هذا نصاوبوا به وصافي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كنديرو. ومن بعد ملي كطحنهم مزيان في المونينيكس كتصفيهم وكديرهم في قاعه وغادي درتهم دابا درتهم في الثلاجه. ما محاولش غادي نفطروا بهم، غادي نخليهم حتى لمور الفطور. المهم انا هادو راه كورتهم جاوني جوج كرات. المهم حتى وحده جاتني كبيره يمكن غادي نقص منها. المهم نطلق هادي بعدا عاد نرجع نشوف هادي. غادي كنطلق في العجينه دابا. اختي كتوجد العشاء اولا السحور وغادي نقول لكم في نفس الوقت حنا كنوجدوا فطور وكلشي، كنوجدوا فطور وسحور وعشاء وكلشي كنديروه في دقه وحده. نخرجوا من الكوزينه في مره، يعني ما نعاودوش ندخلوا للكوزينه نوقفوا فيها حيت مازال كتكون تابعين التراويح مور الفطور كنصليو العشاء والتراويح. يعني ما غاديش يكفينا الوقت باش هذا. غادي نوريكم شنو دارت فيها بلاتي. عطيني غير هادي ندوش على الروينه اللي مورايا. المهم ها نتوما بلاتي هنا ما غاديش يبان ليا. المهم هنا البنات هاهي هادي الطنجره، هادي هي الطنجره. المهم انا نقول لكم شنو درنا فيها. المهم شو الطنجره اللي غادي دير فيها اختي. دارت فيها تما حكات شويه ديال الزعتر مع شويه البزار، شويه السكنجبير، شويه الخرقوم البلدي، شويه الملحه وشويه ديال الثومه. انوري ما امل الثومه. هاد الثومه هادي ماشي الثومه الطريه، هاد الثومه المجففه هادي هي دارت منها شويه.
وغادي دير شويه ديال زيت العود وغادي تخلط هادشي كامل وغادي نوريكم اش غادي دير به مازال بلاتي. انا نوريكم ملي غادي تخلط هادشي كامل غادي دير نوريكم بلاتي نوريكم هي خلطات هداكشي بلاتي امان. المهم البنات هاهي جميله ما كيبانش لكم وانا نقرب لكم الضو بلاتي هادشي اللي يبان لكم ما يبانش لكم. المهم هاهي جميله دونك داكشي اللي قلت لكم دارتو تما غادي نوريكم اش دير به بلاتي. عرفتي مع الشعه مع الشرجم محلول والشعاب داير كتشد الدجاج غادي نوريه لكم بلاتي. غادي نوريكم الدجاج كيفاش دارت ليه. المهم كتشد الدجاج نص ديال الدجاج نص ديال الفروج انا نوريكم بلاتي. انا قسمت خليه صايم المهم خليه صايم المهم بلاتي دونك هي راه ديجا قسمتو ها هو شفتوه بلاتي نوريكم ها هو درتها الطرف وطرف واحد اخر هي نص ديال الفروج قسمته هي على جوج وغادي دير تخليه تخلط فيه ديك القامه مزيان غادي تدخلها فيه مزيان. المهم هي راه فلحاتو فلحاتو هكا الدجاج فلحاتو مزيان باش يدخلوا العطريه مزيان وتشرب فيه العطريه صافي وغادي تخليه تما في الطنجره كيشرب العطريه مزيان حتى من بعد وغادي نوريكم كيفاش نديرو تنطيبوه. المهم انا غنبقى نهضر بزاف ما غاديش نسالي نمشي نشوف نسرح لاباط ديالي ديال البيتزا. ها انا رجعت لكم غادي نطلق هاد البيتزا هادي هاد لاباط هادي غادي ندير شويه ديال النشا باش نطلقها. انت عارفه اني راني جديده راتنا خصني نمشي نجلس انا غادي نعاود نزيد عليها. المهم غادي نطلق البيتزا ونرجع لكم. المهم البنات انا طلقت لاباط ديالي نوريكم بلاتي ها هي هاد المقله طلقتها. سمعتيني المهم البنات هانتوما هاد المقله البنات شوفوا هذا ديريهم تما ما خاصهاش ديريهم تما يا المهم البنات ما خاصها تجي ما رقيقه بزاف ما غليظه بزاف تجي هي هادي فهمتي. المهم انا راه ديجا كنت شاعله الفران باش يسخن مزيان حيت خاص يكون الفران سخون. غادي نديرها هي الاولى ندير بلاتي المهم طلع لي الشبكه باش هاد الصباحي بابا كيلعب مع خويا الصغير. المهم دابا غادي طلقتها هنا مزيان طلقتها بالمدلك مع شويه ديال النشا ودرتها في هاد المقله وعاود ضغطت عليها هكا شويه بيدي باش تجي متساويه. المهم طلقتها هكا بالمدلك وعاد درتها هنايا باش تجي متساويه وغادي دابا نتكها بالفرشيط وغنخشيها في الفران. المهم المقله راه ديجا انا دهنتها بواحد شويه ديال الزيت ماشي بزاف. المهم غادي نكملها وغادي نخشيها في الفران باش نطلق الاخرى حتى هي ونرجع. المهم البنات هي من بعد ما تكيتها بالشوكه كامله بالفرشاط نوريكم بلاتي. المهم ها هي اش كتبان لكم. المهم هي هذه. المهم انا راني
تكيتها كامله بالشوكه بالفورشيط باش ما تنفخش. يعني تكيتها كامله بالفورشيط باش ما تنفخش ليا. ودابا غادي نخشها في الفران. نخشها في الفران باش نطلق اخرى حتى هي. المهم البنات، انا كنخشى في الفران حتى كطيب هي، حتى تطيب لاباط. عاد كندير فوق منها تنطيب شرموله وداكشي وكنديرها فوق منها. اللي بغى يدير شرموله وكلشي في لاباط يطيب شرموله وعادي يديرها في لاباط ويدير لاباط كامله في زعما كامله حتى يعمرها، عادي يديرها في الفران طيب في خطره يديرها. انا كيعجبني نطيبها ونخرجها عاد نعمرها بلاصوص وداكشي ونعاود نخشيها غير باش تشد في راسها لاصوص ونخرجها كتجيني مزيانه. بهاد الطريقه كتجيني مزيانه. المهم كنت كنصور بالتليفون ديال اختي. التليفون ديال اختي ستوك ديالو عمر وصافي ودي شارجه. اصلا انا كنت بديت تليفوني هو الاول ولكن دي شارجه ليا، كملت درت شي حاجه بتليفون اختي ودابا رجعت لتليفوني. المهم انا ديك لاباط راني طلقتها مزيان وخشيتها في الفران، تكيتها مزيان بالشوكه، خشيتها في الفران باش طيب. كنت قلت لكم عاوتاني اللي كيبغي يدير كلشي فوق لاباط واحد يخشيها في مره في الفران ويخرجها في خطره، يدير كلشي يطيب داك لاصوص اللي غادي يطيب ويديرها فوق لاباط ملي يطلقها ويخشيها في الفران. انا كيعجبني حتى نطيبها ونخرجها من الفران عاد نطيب لاصوص بوحدها ونديرها ونخشيها في الفران غير كتشد راسها وكنخرجها. صافي هادشي اللي كاين. صافي لكم الاختيار ديروا اللي بغيتو. انا الشرموله غادي نوريكم اش كندير فيها. المهم دونك الفلفله قطعتها بحال هكا، المهم قطعتها اختي بحال هكا. انا قلتها لي قطعتها اختي بحال هكا، قطعتها لي اختي بحال هكا. غادي نديرها انا بحال هكا دوارات وغادي ندير مطيشه وغادي ندير البصله. حتى البصله غادي نقطعها دوارات. دونك حتى البصله غادي نقطعها دوارات وغادي نشحرهم مع شويه ديال الزيت العود وشويه الملحه شويه ديال البزار شويه ديال الثومه. هذيك الثومه اللي وريتكم هذيك القرعه هذه غير شي شويه ماشي بزاف، وشويه زيت العود وشويه ديال الزعتر. الزعتر ضروري نحك فيهم الزعتر كاملين، ما كنديرش انا ربيع كاع. غادي نحك فيهم شويه ديال الزعتر وغادي نشحرهم غير شويه في الزيت ماشي غنخليهم. دونك الفلفله ما غاديش نخلي هذه ما غاديش نخليها حتى تنزل مزيان، غنخليها شاده في راسها شي شويه حيت باش تجي مقرمشه في البيتزا. انا كتعجبني هادشي كيعجبني يبقى مقرمش. دونك هذه غادي نخليها شاده شويه في راسها هي والبصله غير شي شويه في المقله وغادي نحيدهم. المهم انا درت لاباط الاولى ديالتي كطيب والثانيه هي مازال ما طلقتهاش اصلا. غادي نمشي بعدا نصاوب شي حاجات اخرين وعاد نرجع نكمل لاباط ديال البيتزا. المهم البنات انا رجعت لكم عشان كندير لكم التسديله حيت مشيت دوز الجفاف على الدار. المهم انا رجعت غادي باش كتبت ندير الشرموله ديال الحشوه ديال البيتزا باش طيب، ولكن قبل اختي غادي دارت واحد شويه ديال الشرموله اللي غادي نديروها مع الدجاج غير غنشحراتها بشويه ديال الزبده غادي نوريها لكم دلوقتي. المهم ها هي هذه لحقت راسي بالفران. المهم هاد الحشوه اللي وريتكم اختي غادي ديرها مع الدجاج. المهم غادي ديرها مع الدجاج. درنا غير خيزويه وحده وشويه ديال الفلفله. خيزويه حكيناها مع شويه ديال الفلفله ضربناها صغيوره مع شويه الملحه شويه البزار شويه ديك العطريه ديالها مع شويه ديال الزبده. غنشحرهم غير شويه ديال الزبده وغادي نحيدهم. المهم غادي نمشي نكملهم في الشحال باش نوجد الحشوه ديال البيتزا. وانا رجعت لكم البنات كيبان شويه. المهم هيا ديك الحشوه اللي غادي دير اختي مع الدجاج نوريكم بلاتي هانتوما. المهم زدت فيها على خيزو والفلفله، زدت شويه ديال الروز وشويه ديال الجلبانه.
غير شي شويه مشيت للفران نسمه. ودابا غادي ديرهم، غادي تفرشهم، ديرهم هنا في المول هذا، غادي تحطهم هما هاد الحشوه هذه اللي وريتكم، هذه هي اللي غادي تحطها هنا لتحت، وعاد تحط فوق منها الدجاج. المهم غادي نعطيها هي باش تصاوبها. وانا نمشي باش نوجد الفلفله ديالي باش نديرها تشحر شي شويه باش نديرها في لاباط، حيت لاباط ديالي طابت. المهم البنات انا ها هي المقله ديالتي، درت فيها شويه ديال هذيك الفلفله اللي قرضت لي اختي، ها هي درتها انا نحطها هكا فهمتي، وندير معها شويه ديال الزعتر، غادي نحط معها شويه ديال الزعتر، المهم البنات انا غادي نوريكم غير الاقامه العطريه اللي غادي ندير في الفلفله، راه نفس العطريه اللي غادي ندير في مطيشه وفي البصله. المهم نقدر نوريكم اش غادي ندير فيهم حتى هما، نقدر نوريهم لكم، نقدر ما نوريهمش لكم. الا في حاله ما وريتهمش لكم راه نفس العطريه اللي غادي ندير في الفلفله غنديرها فيهم. المهم درنا شويه ديال الزعتر، المهم البنات انا درت هنا الزعتر، غادي ندير شويه ديال الملحه. المهم ما غاديش نكثر العطريه، ندير غير شويه شويه. ما عندي شويه الملحه، نجيب العلقه بعدا، شويه الملحه، ندير شويه الملحه، وندير شويه سكينجبير، ندير شويه سكينجبير ونخرقو من البلدي، ماشي بزاف، غير واحد شويه وصافي. سميتيناش عاوتاني ملونه بزاف صافي. هادشي اللي غادي ندير. وغادي ندير الثومه، دقيق الثومه درت حتى هي، غندير غير شي شويه، ما غاديش ندير بزاف. لا حيت هذا مالح، المهم ندير شويه الثومه وزيت العود، شويه غادي ندير زيت العود غنطيبها. صافي، وغادي نشعل عليها البوطه، وغادي نخليها غادي نشحرها. امينه غنخليها حفتي الحرقه كتحرقني. المهم غادي نخليها تشحر مزيان. غادي نمشي نجبد المطيشه من الفريغو، حيت حنا ديجا المطيشه سلقناها وطحناها ودرناها في الفريغو باش تجينا سهله في الخدمه، تجينا سهله فاش نبغيو نصاوبو بيتزا ولا شي حاجه بحال هكا، تجينا سهله نجبدو غير طرف ونخدمو به. المهم نمشي نجبد الطرف ديال الاخر ونرجع لكم نوريكم الفلفله ديالي كيفاش غادي تنسل، كيفاش غادي تولي. بركه امين. المهم البنات هذه الفلفله واش غتبان لكم ما تبانش لكم. المهم انا خليتها بحال هكا. المهم انا الفلفله كنخليها واقفه شي شويه، ما كننزلهاش مزيان، ما كنطيبهاش مزيان، حيت مازال غادي تخشى في الفران ومازال غادي طيب شي شويه. المهم غادي ندير هذا، نديرها شي زلافه ولا شي حاجه باش ندير البصله حتى هي. المهم البنات ها هي الفلفله ديالي، درتها انا بحال هكا، خليتها بحال هكا. دابا غادي ندير هنا نشحر هنا البصله، هي البصله البنات ها هي البصله. المهم شوف دي قطعتهم ديال اختي دواور بحال هكا دائرات، وشوف دي خلاتهم غير بحال هكا، قطعتهم غير بحال هكا. المهم انا غادي نديرهم كاملين هنايا. ماشي انا اللي حازمه، لا انت يا حبيبتي، انا اللي حازمه. انا ها هي هكا.
المهم البنات حتى هي نفس العطريه غادي ندير فيها. ندير شويه ديال الزعتر مغسوله جوج ديال المطيشه. شوفي شي واحد متوسط ما كبير ما صغير. المهم شويه ديال الزعتر بركه لك. شوفي البنات، المهم البنات درنا هنا الزعتر، حكينا شويه الزعتر. غادي ندير دابا شويه ديال الثومه. ندير شويه ديال الثومه. اوكي غادي ندير شويه ديال الخرقوم. ما نكثرش في البصله الخرقوم، غير شي شويه. وغادي ندير بلاتي سما بغيت تاكل الرز نتايا. ندير شويه ديال السكينجبير. بغيت تاكل الرز. و شويه ديال الملحه. ويلي هذا نسيت. شو ما تفكرونيش. شويه ديال الملحه. درتي الملح. و وزيت الزيتون اولا زيت العود. المهم البنات كيف ما كنقول لكم دائما، اللي ما كيبغيش زيت العود، اللي ما كيبغيش زيت العود ممكن يكتفي غير بزيت ديال الطياب، الزيت العاديه. انا كيعجبني نطيبها بزيت العود. ما غاديش انا البوطه. صافي غادي نديرها نخليوها تشحر. ما حسيت بحاجه. المهم غادي نخليوها تشحر. في هذا الاثناء انا المهم في هذا الاثناء انا غادي نخلي البصله غادي نخلي البصله كتشحر. وغادي نوجد مطيشه حتى هي غادي نديرها دابا ونساليها دابا حتى هي. بلاتي خصني غير نجبد غير كسرونه كيف غادي نديرها ونرجع لكم. المهم البنات هذه غادي ندير مطيشه هنا في الكسرونه. نعطينا عملنا المطيشه. ها هي ديجا كانت عندنا حنا في الفريغو. غادي ندير هادو ندير هادي. ودابا غادي نديرو فيها نص العطريه حتى هي. كنديرو نص العطريه في كلشي. نديرو شويه ديال الخرقوم. شويه ديال الملحه. شويه ديال السكينجبير. بالنسبه للبنات التوابل كيبقى لكم الاختيار، ديروا اللي بغيتو. ممكن تزيدوا البزار، تزيدوا السودانيه، تزيدوا داكشي اللي بغيتو في التوابل. انا كنكتفي غير بهاد التوابل حيت البزار كيضر بابا في المصارن، وحتى السودانيه كضر بابا. اختي ما كتاكلهاش، دونك غادي نكتفي غير بهاد العطريه. عرفتي خاصك نسقسيه. عطينا انا نقرا الزعتر. مننساش ضروري الزعتر. انا كندير الزعتر كنديروه بزايد. كيبقى لكم نتوما الاختيار ديروا. مهم هاد لاصوص د المطيشه ممكن ديروا فيها كزبره معنوس الا ما كيعجبكمش الزعتر. هكا تكون هنا حتى الاخرى حتى البصله والفلفله وداكشي ممكن ديروا فيهم اللي بغيتو، كزبره معنوس ولا اللي بغيتو ملي كيعجبوش الزعتر. المهم انا حطيت هنا الزعتر. ايوا راه بايته. شوف بايته. هذه هي لاصوص ديالي. غادي ندير ليها تاكلهم. غادي ندير ليها شويه ديال زيت العود ونديرها في البوطه. المهم انا راه البصله ديالتي شنو بقى انا ندير معاكم
تقريبا البصله ديالتي طابت. غادي ندير مع هذه شويه ديال زيت العود وغادي نديرها تشحر، نديرها حتى هي فوق البوطه. شنو اخر نقول لكم؟ نسيت. صافي غادي تبدا تشحر، ما غادي ندير فيها لا ماء لا والو حيت هي اصلا جامده، يعني غادي تطلق هذاك الماء ديالها، غنخليها تغلق الماء ديالها وصافي. وشنو اخر؟ صافي. والبصله ديالتي ها هي راه طابت، ها نتوما كتشوفوها باقي خارج منها الدخان. صافي غادي نخليها غير بحال هكا. المهم غادي نطفي عليها البوطه ونخلي تطيب لي مطيشه ونوريكم كيفاش غادي ندير تنصاوب البيتزا ديالي. المهم انا رجعت لكم، عطيت التليفون ديالي غادي ديشارج، غادي نزرب دغيا على هادي باش نديرها طيب ونمشي ندير تليفوني يتشارج، عاد نجي نوريكم كيفاش غادي ندير معايا الخلطه. المهم ها هي هنايا غادي نوريكم هادي. المهم هنا انا راه ما كانتش عندي لا كفته لا حتى شي حاجه، ونسيت ملي مشيت تسخات نسيت ما جبتهمش. شديت واحد شويه ديال اللحم كان عندنا، شويه ديال اللحم قطعته طريفات صغيورين، وشويه ديال الكبده ديال الدجاج كانت عندنا حتى هي الكبده ديال الدجاج، ودرتهم في المونينيكس في هذه ديال هذه هنايا هي امينه. المهم في هذيك المونينيكس ديال 1 2 3 لا ماشي 1 2 3 ميكسور. المهم الميكسور ديال 1 2 3 اللي كتبرك عليه بحال هكا، كيكونوا فيه واحد الموس، تيكون فيه الموس بحال هكا داير. مهم وطحنتهم مزيان حتى ولاو بحال هكا بحال الكفيته. وغادي ندير شويه ديال الملحه، نقول لهم راه نطحنهم بزاف. وطحنتهم وانا راه درت معاهم ديجا، درت معاهم الزعتر، داكشي علاش ما غاديش ندير دابا الزعتر، ديجا درتو معاهم وطحنتهم. دابا غندير غير شويه ديال الملحه، شويه الملحه، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الخرقوم، غير شويه ما غاديش نكثر، والثومه بطبيعه الحال حتى هي غادي ندير لها غير شي شويه. المهم وصافي غادي نشعل عليهم البوطه. المهم الكفته راه دغيا كطيب، دغيا غادي نشحرها غير بشويه ديال هكا وغادي نحيدها. المهم ها لاصوص ديالي كيفاش كتجي زوينه، عرفتي كتجي بحال ديال القرعه، كتجي غزاله. انا نوريكم بلاتي نتوما هادي شو كتجي غزاله. المهم انا درت طاب كلشي. المهم ها هي الفلفله طابت ديجا، البصله حتى هي طابت، لاصوص حتى هي طابت، بقات غير الكفيته غادي طيب حتى هي. وغادي دابا نبدا نعمر في البيتزا ديالي. المهم غادي نمشي بلاتي ونرجع. المهم البنات انا رجعت لكم عاوتاني. المهم هذه هي لاباط هذه ديالي ملي طابت هكا، ها هي. دابا غادي نصاوب ليها لاصوص ديالها. عندي لاصوص ديالها، المهم غندير شويه ديال لاصوص، هو اللي طيب.
نوريكم البيتزا ديالي سخونه. عرفتي باقا المقله سخونه. المهم هي هذه انا درت فيها اخر. دابا غادي ندير فيها البصله هي الاولى. ندير فيها واحد شويه ديال البصله. المهم غادي نوريكم هادي دغيا باش نمشي حيت التليفون ديالي تيشارجا خصني نديرو يتشارجا. المهم البنات انا درت دابا البصله. دابا غادي ندير الفلفله حتى هي. المهم البنات انا درت الفلفله صافي. دابا غادي ندير شويه ديال الكفته. هذيك الكفته مع يا شباب ديري فيها ديك وحده نديرو فيها ديك المهم غير قياس ديال الكفته، غير شي شويه، ما غاديش ندير بزاف حيت اصلا انا ما عنديش بزاف. قلت لكم راني نسيتها ما شفتهاش. دونك غير شي شويه ديال الكفته باش تطلق النسمه صافي. دونك هكا. ودابا غادي ندير الزيتون. ندير الزيتون هذا المقرض. صافي بحال هكا. كاملين هاد الساعه راه باقيين موضين. ساعه اخرى بحال الله. انا خبز العيش طياره واش عليك داخل نعطيكم غير هاتي اخ مبقاش. المهم البنات دابا غادي ندير الفرماج. ما تساليو في الزيت مكروه صحشي نقصد الموت قبل نسيتي انا درت فيها المهم البنات نوري لكم هي هذه. هذه هي البيتزا ديالتي. غادي نخشيها في الفران تشد راسها ويذوب داك الفرماج الاحمر. وغادي ندير حتى الاخرى حتى هي غادي ندير لها نفس الطريقه بحال هكا وغادي نديرها حتى هي في الفران وصافي. وغادي
نرجع لكم من بعد. كلهم لكم الصحة. غنبغي باش ندير غير المهم البنات، هاهي البيتزا ديالتي وجدت، غادي نوريها لكم. هي هادي. المهم انا غادي نقطعها بهذا الموس هذا، هذا الموس ديال المهم غادي نقطعها وغادي نحطها في الطباسل وغادي نوريكم من بعد الاخر. بلاتي غادي نوريكم العشاء اللي وجدت اختي. بلاتي نوريكم العشاء اللي وجدت اختي. هو هذا، شفتوا؟ هذا غادي ديرو في الفران البطاطا صافي. هادشي اللي كاين. هذه هي الطبله اللي وجدنا. المهم سلام، انا رجعت لكم عاوتاني. دابا اذن فرقت صيامي، خديت التمره فرقت صيامي، غادي نشرب الماء. المهم هذيك هي الطبله اللي وجدت، هذا هو نهاري. صافي غادي نختم الفيديو هنا، ما غاديش نشارك معكم العشاء اولا السحور ملي غادي نحطوه. هذاك الشيء اللي وريتكم خشيناه في الفران، وغادي خشيناه في الفران نخليه يطيب على نار مهيله حتى يطيب مزيان وصافي. وهنا غادي نختم انا الفيديو ديالي. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، وما تنساوش لايكوا الفيديو بزاف، وخليو لي التعاليق ديالكم. اللي باقي جداد في القناه يشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد، ونتلاقاو حنا في فيديو جديد. السلام عليكم، باي باي.